يقول والله ما يكبر في عيون الرياجيل إلا مواقيف الرجال العظيمة، ولا الردي دايم ردي مثل ما قيل راس آدمي واللي تشيلها بهيمة. عنز على الله ثم على صفوة الجيل الطيب الطيب يا مالع الغنيمة، لا تلتفت على أهل القال والقيل اللي يشيلون الرجولة ظليمة. ترى الجمل والعبد والدابع والسيل لازم ثقتك تكون فيهم عديمة. الحق فيما نزل الله الجبريل على الرسول اللي رضع من حليمة، واللي مع الساحر حمامة ومنديل، أول خيوط الفاحشة والجريمة. هفلح ترى تال النهار أول الليل، تماكن الفرصة وذب الخريمة، ورجل يشحب جاهه ووجهه بخيله، ويمنى تبادر في المكارم كريمة. كرامة غنيمة ترقابها الجدي وسهيل، وغنيمة منها السلامة غنيمة، وخسارة يطلع وراها محاصيل لذ من فوز بطعم الهزيمة. النفس تقبل مثل ما تقبل الخيل، وتصد لو ان النعم مستديمة. شيء تخافه من عقوبه وتنكيل، وشيء تعافه من كرامه وشيمة. لو كان تضحك من كلام المهابيل لابد تبكي من دموع اليتيمة. والوقت نفس الوقت ما فيه تبديل، يمضي وينسخ لك جديدة قديمة. تكثر بركته بالدعاء والتهاليل، وتقل من قل النوايا السليمة. ودك ترجالك سراب وتماثيل، طرقي ووقتك قيض وارضك وخيمة. ولا تدور حاجتك عند دعبيل، خبل يرزن فيسته في خشيمة. لو ان الله فضل الناس تفضيل لفضل الاشجار معنا وقيمة. الناس منها الفود ما هو بالحيل، والاشجار منها فود حتى الهشيم. صح.